اللهم صل على محمد وجود محمد مطلوب محمد مقصود محمد صل على علد ولد جسد حسب نسب کسب ولد محمد صل على محمد سيدنا معدلا سيدنا أطهلا سيدنا أجدرا سيدنا أنورا أكبرا أخبرا أعلما أنورا أطهرا أحببا سيدنا محمد محمودا المعصوما المكروما مندوبا المعصوما المكروما محبوبا صل على محمد صل على عظيمنا محمد رفيعنا محمد رفيقنا محمد جديرنا محمد عظيمنا محمد أعظمنا محمد صل على محمد اتك نطق فتك رتك حسب نسب ولد كسب محمد صل على محمد بتمهيد محمد بتمجيد محمد بتوصيف محمد بتجسيم محمد بتكريم محمد صل على محمد وعلى آل محمد اللہ فرماتا ہے تینوں اتھو اٹھا کے تے عرش اعظم تک پہنچا چھوڑیا